ذات يوم وقف الفاتح العربي عمرو بن العاص على شاطئ البحر المتوسط بالإسكندرية بعد أن أتم فتحها وأجلى عنها الروم. كان يشغله أن حدود مصر من جهة الغرب بحاجة إلى الأمان حتى لا يفكر الروم في غزو مصر من هذه الناحية. كان يقف بجواره في هذه اللحظة ابن خالته عقبة ابن نافع، وكان في 22 من عمره. كان عقبة يعشق الجهاد في سبيل الله، كما كان أبوه بطلا من أبطال الفتوح الإسلامية. التفت عمرو بن العاص إلى عقبة وقال له: يا عقبة، إنني اخترتك لمهمة سيكون لك بها شأن عظيم، وستكون أول خطوة في فتح إفريقيا وإجلاء الروم عنها إلى الأبد. رد عقبة والحماسة تنبض في كلماته: ما شئت يا أبا عبد الله، ماذا تريد مني؟ قال عمرو: أريدك أن تذهب في سرية صغيرة إلى برقة وتستطلع أحوال أهلها، فإذا كانت مطمئنة أسير إليها وأقوم بفتحها وأنشر فيها الإسلام. قال عقبة: أمرك يا أبا عبد الله. عندما أذن المؤذن لصلاة الفجر كان عقبة في طريقه إلى برقة، ونزل ضيفا على بعض القبائل البربرية. كتب عقبة إلى عمرو بما تجمع لديه من معلومات عن أحوال البربر والروم. قال في خطابه لعمرو: إنني تبينت من خلال اختلاطي بأهل هذه البلاد أنهم يكرهون الروم ويمقتون الحكم البيزنطي، لأن الحكام فرضوا عليهم ضرائب باهظة. لقد عهد عقبة زعماء برقة على دخول الإسلام في أول لحظة تطأ فيها أقدام المسلمين عرضهم.